السلام عليكم ومرحبا بكم. وصفة اليوم 3 أنواع من الجاتو بعجينة واحدة، لكن الأذواق تكون مختلفة وبطريقة سهلة لتشكيلها. بلا ما نطول عليكم نخليكم تشوفوا الفيديو فرجة ممتعة إن شاء الله. لهذه الوصفة نحتاج 230 غرام من الزبدة. تكون طرية بدرجة حرارة الغرفة، خرجوها على بكري من الثلاجة باش تكون طرية وتندمج لكم بسرعة. نحتاج كذلك 100 غرام من السكر الناعم سكر غلاس، و120 مليلتر من الزيت، وملعقتين صغار من لافاني. نخلط مليح هاد المكونات حتى يندمجوا جيدا ويذوب السكر مع الزبده. رشه الملح ضفتها في الاول مع الزبده. هاد الوصفه بدون بيض. نبدا الان نضيف الفرينه تضيفوها هيدا تدريجيا، وملعقه صغيره من الخميره الكيميائيه حوالي 4 غرام، تكون غير مملوءه الملعقه صغيره. ونبدا نخلط هيدا. انا مخصنيش القوام تاع العجينه يكون متماسك بزاف، لان دوك نضيف مكونات واحده اخرى اللي هي الكاكاو وجوز الهند. من بعد عاد كي نضيف هذوك المكونات نشوف الا كان خاصني نعاود نزيد. ضيفوها هيدا وخليوها خفيفه العجينه، يكون القوام تاعها ماشي متماسك بزاف. ونقسموها هيدا على 3. مع الجزء الاول ضفت 3 ملاعق غير مملوءه من جوز الهند كما راكم تشوفوا. نخلط. اذا كان يخصها نزيدوا الفرينه، ولا شفتوها نشفها نواد كوكو ما تزيدوش، لان جوز الهند يشرب بحد ذاته. جبت هذا المول تاع السيليكون راني ماشيه نعمل فيه. انا ما زدتش الفرينه كما شفتوا، جاني هذاك هو مع جوز الهند. ونعمل هيدا في المول تاع السيليكون. فرنمته يسخن على 180 درجه. نعمل هذا المول تاع السيليكون في صينيه اخرى وندخلها في الفرن في الرف الوسطاني حوالي 20 الى 30 دقيقه. الجزء الثاني زدت معاه كاكاو، ملعقتين صغار من كاكاو، وزدت كذلك مع هذا الجزء الفرينه. كاكاو ما كفانيش وحده، زدت الفرينه وعملت حربوش هيدا وكما تاع الكروكي، ودخلته هيدا للفرن. دخلته حوالي حتى هو 25 دقيقه الفرن. اما الجزء الثالث فزدت معاه غير الفرينه، خليته بذوق الفاني وشكلته هيدا ديكورني على شكل ديكورني. شكلوه كما تحبوا سبيعات او عملوه في مول سيليكون اخر كما تحبوا، عاودوا شكلوه. من بعد دخلته حتى هو الفرن يطيب. اذا عجبتكم الوصفه واللي وصل معايا الفيديو لحتى لهذه المرحله يعمل لايك واشتراك ويفعل الجرس اللي بجانب الاشتراك. كملتهم كامل هيدا. الان ندخلهم للفرن، نحطهم في الرف الوسطاني. توجو حطوا الكاطو في الرف الوسطاني. بالنسبه للجزء الاول اللي طيبته في المول تاع السيليكون، راني ماشي نعملو مربى المشمش هيدا في الجوانب فقط، ونعملو في جوز الهند. هذيك فكره فقط، هادشي يبقى اختياري، زينو كما حبيتو. في الوسط راني نزيد معجون المشماش اللي زدت معاه القليل من الكولورون. اذا كان عندكم معجون المشماش يكون جاري بزاف غليوه مع شويه مايزينا، قليل من مايزينا، وحطوه على النار وقعدوا تحركوا فيه حتى لياقد، وزيدوه فايده في الوسط. اما الشكل الثاني زدت عليه شوكولا بيضاء وخطوط شوكولا سوداء كما راه موضح في الفيديو، وعملت بهذا الكوردون خطوط هيدا باش يجينا الشكل تاع الميلفاي، وخليته يجمد. والشكل الثالث عملته هيدا في الشوكولا، وزدت عليه من الفوق الفيتين وخطوط من الشوكولا البيضاء قطعتها الى قطع صغيره وذوبتها. اما الشوكولا بالحليب زدت معها ملعقه من الحليب وذوبتها، وحطيتهم هاد الزوج في الثلاجه لتحت. ما تحطوهمش في المجمد لان المجمد يعمل قطرات من الماء من الفوق. حطيتهم في الثلاجه فقط يجمدوا. بعد ما بردت الشوكولا نقطعو هذا الى قطع تكون متساويه كما اللي راكم تشوفوا. انا عملت هنا كاكاو الاسود اللي جاني اللون فرونسي. في ساعه ونص حضرت هذه الانواع. جربوهم وكتبوا لي ارائكم في التعاليق اللي تفرحني بزاف. اذا عجبتكم الوصفه عملوا لايك واشتراك، فعلوا الجرس اللي بجانب الاشتراك. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.